السلام عليكم. هعمل معاكم النهارده مكرونه بالصلصه وفليه. الفليه انا هعمله من غير بيض، هتبله بالقوطه والبصله، يعني هبشر قوطايه وهبشر بصلايه واحط لها التوابل، وهو ده هيبقى التتبيله بتاعتي. مش هحط بيض. انا جربتها كذا مره وكانت الفليه كان جميل ومقرمش وطعمه جميل قوي. بشرت قطايه واحده وبصلايه واحده صغيرين مش كبار، عشان ده نص كيلو فيليه. خلاص كده هحط التوابل، وهي التوابل نص معلقه صغيره فلفل اسود وبهارات وكزبره وبابريكا وملح، معلقه ملح معلقه صغيره، وهقلب بقى كده. هحط معلقتين كبار خل، ولو في ليمون حطي عصري ليمونه. الليمون بيدي طعم حلو قوي للتتبيله دي. بس طبعا الفيله انا كنت غسلاه ومصفياه اهو، وهحطه بقى ايه في التتبيله. هقلبها كويس بحيث ان الفيليه كله يبقى فيه التتبيله، واشيلها بقى في التلاجة لمدة ساعة او لغاية لما تيجي تعمليها. كل ما تقعد في التتبيلة بتبقى حلوة. ولو عايزة تشيليها في الفريزر تخزنيه، خزنيه كده، رصيه بقى في طبق فيلم واقفليه بستريتش وشيليه في الفريزر كده متبل كده. هسيبه بقى في التلاجة ونعمل بقى المكرونة. حطيت مية على الحلة ولما غليت حطيت لها ملح وزيت، واحط بقى المكرونة عشان اسلقها. دول 3 اكياس، كيس 350 جرام، يعني تقريبا ده كيلو مكرونة. خلاص كده قلبتها اهي تقليبة حلوة، وهسيبها بقى عشان تغلي. هغطيها واسيبها تغلي. بعد ما تغلي هشيل بقى الغطا ومغطاش تاني، ووطي عليها واسيبها بقى تستوي براحتها، بعد طبعا ما اقلبها التقليبة دي. خلاص كده. ولما بقى تستوي اصفيها. هعمل بقى الصلصة. قطعت بصلة اهي في الحلة، حطيت شوية زيت، وحطيت معلقة صغيرة توم مفروم، وهشوحها بقى، هشوحها في الزيت. حطيت لها الملح عشان تبقى البصلة متملحة وما تنزلش التسكيرة بتاعتها. خلاص كده اسيبها بقى لغاية لما تدبل. بعد ما دبلت كده البصلة احط لها بقى التوابل، فلفل اسود وبهارات وكزبرة وكمون وشطة وبابريكا. خلاص كده شوحت شوية التوابل مع البصل، حطيت لها شوية خل، لان الصلصة بتاعت المكرونة بالخل بتبقى طعمها في منتهى الجمال. حطيت لصلصة المكرونة شوية خل زي الكشري كده يعني. وبعدين شوحتهم شوية، حطيت معلقتين صلصة. هقلب برضو الصلصة مع الخلطة دي عشان اطلع منها المواد الحافظة بتاعتها. بعدين اروح حاطة بقى عصير الطماطم، وزي ما انتوا شايفينه كده انا مخليها تقيل، يعني لما تيجي تضربي عصير الطماطم ما تحط لهاش ميه، اضربيها كده من غير ميه عشان تبقى تقيله وحلوه. هقلبها بقى تقليبه حلوه كده، واغطيها بقى واسيبها تغلي غلو. خلاص كده هنا كانت خدت الغلوه او الغلوه اهي. شلت بقى الغطا، برضو مش هحط الغطا تاني عشان بقى تتصلص معايا، واوطي عليها واسيبها بقى تتصلص. هنا بقى كانت اتصلصت اهي لغاية لما طلعت كمان المادة الدهنية بتاعتها كده. خلاص خلصت الصلصة وهطفي عليها. طلعت بقى الفيليه من التلاجة، وده بقسماط. هنفض
الفيليه من التتبيله اللي عليه واعمله في البقسماط بس كده واقلي. انا ما حطيتش بيض خالص ولا اي حاجه. طبعا اغلفه كويس بالبقسماط وادوس عليه كده وانا بغلفه عشان البقسماط يثبت عليه اهو. جميل الفيليه بالطريقه دي وطعمه في منتهى الجمال، طعمه حلو قوي والله. جربوه يا جماعه يعجبكم، جربوا الطريقه دي، طعم الفيليه جميل جدا. هعمل بقى بقيه الفيليه ونروح بقى ايه نحمره اهو. هنا خلاص كنت عملته كله، واروح بقى نحمر. حطيت طبعا الزيت يسخن الاول، مش يعني متسخنوش قوي، تسخينه بقى العاديه دي، ايوه دي، عشان طبعا الزيت لو سخن جامد بيطلع دخان وبيتحرق. وحطيت اهو الفيليه واسيبه بقى يتحمر من اول ناحيه، اقلبه على الناحيه التانيه كده، يتحمر من ناحيه واقلبه على الناحيه التانيه. اسيبه بقى يتحمر من ناحيتين واطلعه. هنا كان متحمر خلاص من الناحيه التانيه واطلعه. شايفين بقى عامل ازاي جميل؟ الا الطعم بقى، والله طعم الفيليه كان في منتهى الجميل. والبتاع ثابت عليه، التتبيله دي ثابته عليه ولا وقعت ولا اي حاجه ومقرمشه. الفيليه كان في منتهى الجمال يا جماعه والله. جربوها ان شاء الله هتعجبكم. اكتبوا لي بقى رايكم كده يعني. كده خلاص الاكل خلص. ادي المكرونه وادي الفيليه. والله التصوير اصلا ظلمه يعني. لو عجبكم بقى الفيديو وعجبتكم الطريقه، ما تنسونيش في الاشتراك وفي اللايك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مع السلامه.